السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء وعلى آله وصحبه وذريته وأهل بيته أجمعين أما بعد. قال الله عز وجل في القرآن المجيد والفرقان الحميد: قد أفلح المؤمنين الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. رئيس الحفلة المؤكد والمستمعون الكرام، قد تلوت آنفا أمامكم آيات من القرآن الكريم تحرض المسلمين على إيتاء الزكاة وتمدح الفاعلين لها وتضمن لهم الفوز والفلاح. وخطبتي اليوم تدور حولها إن شاء الله تعالى. أيها الحاضرون الأجلة، الزكاة في اللغة عبارة عن التزكية والتطهير، لأنها تزكي المال وتطهره من الدنس، واستخدم هذا اللفظ لهذا المعنى في كثير من آيات القرآن الكريم. مثلا: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. أيضا: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. أيها الإخوة الأعزاء، من فوائد الزكاة تزكية المال في جانب، والتعاون على الأفراد الفقراء من المجتمع في جانب آخر. وبهذا التعاون التافه يستغيرون بأنفسهم ويقولون على أقدامهم. وإن جعلت الأمة الإسلامية إيتاء الزكاة عادة لها، فليس ذلك الوقت ببعيد أن يعود زمن الخليفة الراشد وأهدى وتنقضي على البطالة وينمحي الفقر والجوع، وفق الله المسلمين قاطبة بأداء هذه الفريضة المهمة من الإسلام. آمين ثم آمين. تقبل يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.